يا دكتور انا بشتكي من وجع في كل جسمي وقالوا لي عندك هشاشه عظام. تعالوا اقول لكم على الموضوع ده. هي هشاشه العظام ليها اعراض؟ لا، هشاشه العظام ما بيبقاش ليها اعراض غير متاخر قوي لما يبتدي يحصل كسر او لما تبقى هشاشه متقدمه قوي. لكن الناس اللي بتبقى لسه باديه تتشخص احنا بنشخصها باشعه بتتعمل في مراكز الاشعه اسمها قياس هشاشه عظام او قياس كثافه عظام. ايه اللي يخلي الست تشتكي من اوجاع في عظمها؟ كله حاجات كتير قوي. نقص فيتامين د ينفع، مرض اسمه وهن عظام وده مختلف عن الهشاشه، ده بيجي في السيدات في متوسط السن، بالذات السيدات اللي مخلفه اكتر من 3 عشان الاطفال بتسحب كالسيوم وفيتامين دي من العظم. طيب لما بتجيلنا الست تقول انا عندي وجع في كل عظمي، بنعمل ايه؟ بنعمل مجموعه تحاليل كده فيهم الكالسيوم وفيهم الفوسفورس وفيهم الفيتامين د وفيهم انزيم اسمه الالكالاين فوسفاتيز، وساعات بنعمل هرمون الغده الجردرقيه ونشوف الحاجات دي. ممكن يبقى نقص فيتامين د اللي عامل المشكله، وساعات لما نقص فيتامين د بيبقى بقاله فتره بيزود افراز الغده الجردرقيه، والحاجات دي كلها تعمل اوجاع في العظام. وكل دول علاجهم بيبقى سهل قوي عن طريق شويه ادويه بسيطه والعينه بتخف وترجع للطبيعي بتاعها. انا استاذ دكتور شريف خالد، استاذ جراحه عظام في القصر العيني، وتابعوني عشان تعرفوا معلومات اكتر عن صحه عظامكم.